سقوط طائرة مصرية وتحطمها منذ قليل شمال بحيرة قارون بالفيوم، ومصدر أمني يكشف التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أتمنى من الله أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. قبل أن أبدأ من فضلك اضغط اشتراك في القناة من العلامة الحمراء أسفل الفيديو حتى يصلكم كل جديد. مع تفاصيل الخبر. شهدت محافظة الفيوم اليوم الأربعاء منذ قليل سقوط طائرة وتحطمها شمال بحيرة قارون، وعلى الفور تم الدفع بعدد من اللانشات وسيارات الإسعاف ورجال الشرطة والحماية المدنية من أجل احتواء الأزمة قبل تفاقمها، حيث أكد مصدر أمني مطلع أن طائرة تدريب قد سقطت منذ قليل شمال بحيرة قارون بالفيوم، مؤكدا أن الطائرة تابعة لإحدى شركات التدريب. وأشار أحد شهود العيان أن الطائرة قد سقطت أمام قرية الخالدين، بينما نجح الطياران في فتح المظلات بعد القفز من الطائرة قبل سقوطها بالقرب من جزيرة القرن الذهبي. وعلى الفور تم الدفع بلانشات الإنقاذ النهري لمكان الحادث الأليم، كما تم الدفع بسيارات الإسعاف لنقل المصابين إلى أقرب مستشفى، ولم يتسنى لنا معرفة مدى إصابات الركاب حتى الآن. والطائرة كانت تحمل طلاب متدربين وسقطت بهم، ولم يتم تحديد مكان سقوطها حتى الآن، إلا أن الأهالي سمعوا صوت دوي سقوطها، ثم وصلت لانشات لإنقاذ قائد الطائرة الذي قفز بالمظلة قبل السقوط، وكذلك إنقاذ الطلاب المتواجدين على متن الطائرة. وعن أسباب سقوط الطائرة فيقول مصدر مطلع: حدث عطل فني بالطائرة فقفز قائدها بالباراشوت وسقطت بالطلاب في مياه بحيرة قارون، ولم يتم تحديد مكان سقوطها بالتحديد حتى الآن، وأن هناك لانشات تبحث عن قائد الطائرة الذي قفز بالباراشوت أو عن جثمانه وعن باقي الطلاب، فيما اتجهت قوات مديرية أمن الفيوم إلى مكان الواقعة لتمشيط الجبل المحيط بها والعثور على الطلاب. في نهاية الفيديو لو أقدم لكم معلومة جديدة ما تبخلوش علينا بلايك، لو كانت دي أول مرة بتشوفونا أو بتسمعونا يا ريت تشتركوا في القناة عشان ما يفوتكوش أي فيديو من فيديوهاتنا الجديدة. في النهاية بشكر حضراتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.